بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الفاتحين ولك الحمد. لا إله إلا أنت الراحمين ولك الحمد. لا إله إلا أنت الهادي ولك الحمد. لا إله إلا أنت الجبار ولك الحمد. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم. يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الله سبحان الله. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم. يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. إلهي أنت الواجب الماجب ولك الحمد. إلهي أنت الرشيد والمرشد ولك الحمد. إن الله كان غفورا رحيما. إن الله كان سميعا بصيرا. إن الله كان عليكم رقيبا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت. والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. لا إله إلا أنت الفاتحين ولك الحمد. لا إله إلا أنت الراحمين ولك الحمد. لا إله إلا أنت الهادي ولك الحمد. لا إله إلا أنت الجبار ولك الحمد. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم. يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الله سبحان الله. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم. يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. إلهي أنت الواجب الماجب ولك الحمد. إلهي أنت الرشيد والمرشد ولك الحمد. إن الله كان غفورا رحيما. إن الله كان سميعا بصيرا. إن الله كان عليكم رقيبا.
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. لا إله إلا أنت الفاتحين ولك الحمد لا إله إلا أنت الراحمين ولك الحمد لا إله إلا أنت الهادي ولك الحمد لا إله إلا أنت الجبار ولك الحمد يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام سبحان الله سبحان الله يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام إلهي أنت الواجب الماجب ولك الحمد إلهي أنت الرشيد والمرشد ولك الحمد إن الله كان غفورا رحيما إن الله كان سميعا بصيرا إن الله كان عليكم رقيبا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.